السؤال السادس دكتور جاي من عند يوسف من تونس، يقول لك: شنو برنامجك الاقتصادي؟ اقتصاد ليبرالي أو محافظ؟ وهل معدل الضرائب باش يكون هو نفسه؟ الأخ يوسف ماهوش يلوم عنده الحق باش يعبر على رأيه، ولكن قعد ديما في لي شيما كلاسيك هذوما ليبرالي، تصنيف ليبرالي والا اشتراكي شيوعي كما قال هو، معناتها محافظ الى غير ذلك. التسيير نتاع الاقتصاد ماهوش ممكن باش يكون مرتبط بايديولوجيا. تسيير الاقتصاد يحتاج الى توجهات عامه، واحنا معروف التكتل شنو اللي نحبوا تنميه، لكن في نفس الوقت نحبوا عداله اجتماعيه وتوزيع عادل للثروه الوطنيه ولمنتوج هذه الثروه. هذا الهدف. كيفاش باش نخلطوا له؟ وكان نقعدوا في الليبرالي تسيب الماء على البطيخ كما عمل لنا بن علي، وكان نقعدوا في يعني الاشتراكي نتاع 40 سنه التالي نتاع انور خوجه معناتها. وقتها يلزم الدوله تسير كل شيء، تتصرف في كل شيء وهي اللي توزع. التكتل اشتراكي، لكن اشتراكي في القرن ال21. يعني نعتبر وأن الدولة عندها دور أساسي استراتيجي لضبط الخطوط الكبرى للسياسة التنموية، لكن في نفس الوقت الدولة ما تنجمش تتحول إلى رجل أعمال وإلى مؤسسة دخل تشغل. هي تشغل، عندها حجم كبير من مواطن الشغل، لكن الاقتصاد ما ينجم يقوم إلا على زوج ساقين. الدولة اللي هي مسؤولة على بعض القطاعات الاستراتيجية، مسؤولة على البنية الأساسية، ومسؤولة على إعادة التوزيع من خلال الميزانية متاع الدولة. هذا الدولة شنو اللي يلزمها تقوم به؟ هي اللي باش تشرف على العملية الكل، لكن من دورها من مسؤوليتها هو أنها تخلق المناخ الملائم باش الاستثمار الوطني يلقى روحه في فضاء مريح، ويتشجع باش يحط نهد كبده، باش يحط المجهود متاعه وقدراته على الابتكار، ويعاون في العملية التنموية. هذا التصور متاعنا. التصور هذا متاعنا هو اشتراكي عصري، يقولوا سوسيال ديمقراط، فما ناس تقول هذا. وشفنا النماذج، يعني مثلا في البلدان الاسكندنافية إلى أي مستوى وصلوا على مستوى العدالة الاجتماعية والتنمية البشرية. هذا هو النموذج متاعنا. المسألة الثانية ومرتبطة هي بهدايا، عندما نتكلموا على الضرائب، شنو هو المقصود من الضرائب؟ شنو هو الهدف؟ هو كونه نوفروا أكبر ما يمكن من دخل للدولة. اليوم عندنا نسب ربما مرتفعة، لكن المدخول ضعيف. علاش؟ لأن فما تهريب كبير للضرائب، والمؤسسات كانت تصب في 26 باش ما تدفعش الضرائب متاعها. هذا الكل لا بد من القضاء عليه. نحبوا الشفافية، ونحبوا نحسنوا ظروف استخلاص الضرائب، وهذا ممكن على المستوى الإداري بإعطاء أكثر إمكانيات للإدارة. اللي اليوم يقول لك والله ما عملتش كذا خاطر ما عنديش السيد اللي باش يمشي يدور على العباد وباش يثبت وباش يراقب وباش كذا، يعني ما نصرفوش مليار وقت اللي لو كان نصرفوه ندخلوا 100 مليار. هذه العقلية يلزمها تتغير. واحنا لو كان كتب ربي يعني يكون عندنا يد باش نسيروا المقود في المستقبل، ماناش باش نطلعوا في الضرائب. احنا ربما بالنسبة لبعض المؤسسات وتشجيعا لها للابتكار لإعادة وضع المرابيح متاعها في الاستثمار بنفسه، ربما نقصوا في بعض الضرائب، لكن المهم هو أن الإدارة تولي عصرية، وأن استخلاص الضرائب يتحسن بشكل واضح. وهذا عملنا له دي سيناريو، واكتشفنا وأن لو كان نعملوا العملية هذه باش ندخلوا حجم كبير من الضرائب اللي ما كناش. دكتور، مع فكرته أنه كل ما تزيد نسبة الربح بالنسبة لمؤسسة ولا لشخص، كل ما تزيد نسبة الضرائب بالنسبة لي؟ لا، مش بشرطه خاصة، هو بالطبع باش تزيد، لكن ينجم ينقص لو كان الشيء اللي يربحه يعاود يحطه في إطار الاستثمار ويخلق مواطن شغل كبيرة ويوسع في المؤسسة متاعه ويردها أكثر عصرية، ويعني يستوعب إطارات. اليوم المؤسسات متاعنا نسبة التأطير فيها ضعيفة وضعيفة جدا.
يعني افضل المؤسسات عندها 15% اطارات، وقت اللي الاطارات توا حاملين الشهادات قاعدين في القهاوي. اسئلتكم للدكتور مصطفى بن جعفر هي اسئله جت على تونيزيا توكس، على تنجموا تدخلوا لليوتيوب.com/تونيزيا توكس وتخليوا الاسئله نتاعكم.